اذا محتارة تاخذي الهدية بعيد الحب او بعدك ما ماخذه هديه، فالحل يمي. بمعرض كازو راح نوفر لكم جميع انواع الهدايا. اذا حبيب الشخص متهور ويعني وجريء وهيج، فهاي السيارة راح تكون مناسبة إله، او هاي، او تقدرين تاخذي له هاي M5 وبدون ما تاخذين راي اي واحد، صدقيني راح تعجبه. وبما انه الهدايا مو بقيمتها المادية، بقيمتها المعنوية، فاذا كانت حالتك المادية شوية ضعيفة، خذي له سيارة بسيطة مثل هاي. هاي اذا كان مختلف ويحب الشغلات الغريبة، لانه بيها اغرب ماسحة سيارات بالعالم. باعوا، على مود تكفي هاي الجامة، وبنفس الوقت شكلها الصندوقي الغريب، يعني هاي هم خيار جدا مناسب، ولونها اكيد المميز، فكل شي بيها غريب السيارة حرفيا. وهاي اذا لونه المفضل كان الاخضر. وهاي اذا كان عمره فوق ال40 سنة. وهنا شحكي، اذا كان لونه المفضل برتقالي خلينا نقول، يا جمال ال XM، هاي يعني جيبيها وانتي مغمضة، راح تعجبه 100%.